الذي لا يحصى امتنانه باللسان بلا بالقلم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو رب الأكرم، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، وحدوا الله تعالى فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله تعالى فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تحب الدنيا فتكونوا من الخاسرين. وقال الله عز وجل في كتابه الكريم: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وقال الله عز وجل في كتابه الكريم: ومن أصدق من الله حديثا. وقال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. وقال الله عز وجل في كتابه الكريم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه يمددكم بأموال وبنين، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال النبي عليه الصلاة والسلام: أرحم أمتي بأمتي أبا بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء العثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، والحمدة أسد الله وأسد رسولي. اللهم اغفر للعباس وولدي والصحابة كلهم عدول. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اغزل الكفرة والمشركين، اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وأهلك أموالهم واغزهم أخز عزيز مقتدر. اللهم خالف بين كلمتهم
وزلزل اقدامهم وانزل بهم باسك الذي لا ترده وللقوم المجرمين. اللهم انصرنا لاخوان المسلمين من فلسطين، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم، ولذكر الله تعالى اعلى واولى واعز واجل واتم واهم واعظم واكبر. خلوا وجا صفه سيدي کر لے.